لسبب غريب جدا أصدرت الكنيسة أمرا بإعدامه، فعلقوه على عمود خشبي ثم خنقوه حتى الموت وبعدها أحرقوه. لماذا قتلته الكنيسة؟ وما قصته وجريمته؟ هذا هو موضوعنا اليوم، فتابعوا الفيديو للنهاية. السلام عليكم. لأول مرة تتابعني فاشترك الآن في القناة وانضم لأكثر من 620 ألف مشترك، ولو أنت غير مسلم فأهلا وسهلا بيك في القناة. وتأكد أن الهدف من الفيديوهات مش أن أنا أضايقك أو أزعجك، لكن الهدف هو أن أنا أخذ بإيدك للحق الذي أعتقده. ندخل في موضوعنا. فيديو اليوم عن صفحة سوداء من تاريخ الكنيسة، لنعرف جميعا ماذا يمكن أن تفعل الكنيسة حينما تمتلك القوة والنفوذ والسلطة. فيديو اليوم عن ويليام تيندل، لكن قبل أن نتحدث عن ويليام تيندل لازم نعرف القصة من البداية. في العصور القديمة كان الكتاب المقدس يستخدم في إنجلترا باللغة اللاتينية، وهذه اللغة لم يكن يفهمها إلا قلة من الناس. كان يقرأ في الكنيسة باللغة اللاتينية ويشرح الكاهن بعض النصوص. دي كانت كل علاقة المسيحيين بالكتاب المقدس في كتير من دول أوروبا وخاصة في إنجلترا. الكنيسة كانت ترى إن ما ينفعش إن المسيحيين يقروا الكتاب بنفسهم، لازم الكاهن هو اللي يقرأ لهم ويفسر لهم في الكنيسة. لذلك لم يعرف المسيحيون من نصوص الكتاب المقدس إلا ما سمحت به الكنيسة. ما كانش في ترجمة إنجليزية يقراها الناس، فخرج عالم لاهوت إنجليزي اسمه جون ويكليف، وهو مولود في سنة 1328، وقرر إنه يترجم الكتاب المقدس من اللغة اللاتينية للغة الإنجليزية كي يقرأه الشعب. لكن الكنيسة رفضت هذا الأمر رفضا تاما، وهاجمت جون ويكليف، لكنه استمر في الترجمة سرا، وسواء هو اللي عمل الترجمة أو أتباعه. لكن لما انتهت الترجمة نسخوا عدة نسخ من ترجمة ويكليف وكانت توزع في السر. كل هذا كان قبل اختراع الطباعة، فكانت النسخ قليلة جدا لأنها مكتوبة باليد. في سنة 1384 مات جون ويكليف، والغريب ان بعد موته قررت الكنيسة ان تحاكمه. حكموه بعد موته واتهموه بالهرطقة، واحرقت كتبه، بل وحتى عظامه اخرجت من القبر واحرقت بامر من البابا. سنة 1408 اصدرت الكنيسة في انجلترا قرارا بحظر ترجمة الكتاب المقدس للغة الانجليزية. ممنوع رسميا عمل اي ترجمة انجليزية للكتاب المقدس، ومن يفعل ذلك يعاقب بالحرق. حتى انهم في سنة 1519 احرقوا امرأة و6 رجال لانهم كانوا يعلمون ابناءهم الوصايا العشر والصلاة الربانية، ابانا الذي في السماوات، باللغة الانجليزية. احرقوهم لانهم كانوا يعلمون ابناءهم بعض نصوص الكتاب المقدس باللغة الإنجليزية بدلا من اللاتينية. لك أن تتخيل أنك ممنوع من فهم كتابك المقدس، فقط مسموح لك تروح الكنيسة وتاخد بعض النصوص من الكاهن، هو يقرأ باللاتينية ويشرح بعض النصوص بالإنجليزية عشان تفهم اللي هو عاوزك تفهمه بس. طبعا ده كان سبب من أسباب تحريف الكتاب المقدس، وهو أن الكتاب ما كانش منتشر بين الناس باللغة اللي يفهموها. كان الكتاب متاح في الكنيسة فقط، والكنيسة كانت فاسدة جدا طوال أغلب فتراتها، فكانت تسيطر على النص تماما. وطبعا لو أرادت أن تفعل أي شيء في النص ستفعله، ولن يلاحظ الشعب ذلك، وعندنا أمثلة كثيرة على ذلك. المهم في هذه الفترة ولد ويليام تيندل. ولد سنة 1494 تقريبا، وهو باحث ومصلح إنجليزي. ويليام تيندل قرر أنه يترجم الكتاب للغة الإنجليزية حتى يقرأه الشعب، ولأنه يعلم أن الكنيسة تمنع ذلك وترفضه، فقرر تيندل أنه يذهب لمقابلة أسقف لندن ليحصل منه على إذن العمل ترجمة إنجليزية، لكن طلبه قوبل بالرفض. هنا أدرك تيندل أن إنجلترا غير مهيئة لهذا الأمر. أقام في لندن فترة محبطا حتى جمع بعض المال من التجار، وفي سنة 1524 قرر تيندل أنه يبحر إلى ألمانيا، وفي هامبورغ عمل على ترجمة العهد الجديد وإكمال ما تبقى منه. وفي العام التالي كان العهد الجديد بالفعل جاهز للطباعة، فوجد مطبعة مناسبة في مدينة كولين أو كولونيا في غرب ألمانيا، وبدأت الطباعة. لكن أحد مساعدي تيندل أثناء سكره، كان سكران،
تحدث عن الأمر حتى وصل الخبر للسلطات، فقرروا مداهمة المطبعة، لكن تندل استطاع الهرب مع بعض الصفحات المطبوعة. وتوجه تندل بعد ذلك إلى مدينة فورمس، وبعد عام تم طباعة أول ترجمة إنجليزية كاملة للعهد الجديد في هذه المدينة الألمانية. أول ترجمة إنجليزية كاملة مطبوعة للعهد الجديد كانت ترجمة تندل، لكن أول ترجمة إنجليزية غير مطبوعة كانت ترجمة جون ويكليف، وكانت فقط بخط اليد. طبع تندل 6000 نسخة تقريبا، لكن لم يتبقى منها حاليا غير نسختين فقط. والسبب في عدم وجود نسخ كثيرة من ترجمته ببساطة هو أن تندل لما عمل الترجمة بدأ يسرجب بعض الأوراق مع التجار ليأخذوها لإنجلترا، يضعها وسط أوراق أخرى أو وسط التجارة، لكن سريعا عرفت الكنيسة بالأمر، فبذل الأساقفة جهدهم للقضاء عليها، للقضاء على ترجمة تندل، حتى أنهم في سنة 1526 أحرقوا بعض النسخ في احتفالية في كاتدرائية القديس بولس. في السنة التالية قرر الأسقف ويليام ويرهام كبير أساقفة كانتربري شراء مجموعة كبيرة من طبعة تندل وأحرقها. اشترى نسخ كتير جدا وأحرقها عشان محدش من الشعب يشتريهم، لكن تندل استغل الفلوس عشان يعمل طبعة تانية أفضل وأكثر عددا. بعدها انتقل تندل إلى مدينة أنتويرب في بلجيكا، وأقام مع التجار الإنجليز هناك، وكان التجار يدفعون له راتبا منتظما، وكان بعض أصحاب النفوذ يوفرون له بعض الحماية. لكن في سنة 1535 تعرض ويليام تندل للخيانة. كان في رجل إنجليزي اسمه هنري فيليبس، كان هذا الرجل يتقرب لتندل، ثم أقنعه أن يخرج معه للتجول في بعض شوارع أنتويرب في بلجيكا. هناك أشار فيليبس لجنود اللي كانوا عاملين كمين لتندل، فأمسكوا بتندل وألقوا القبض عليه في ممر ضيق في أنتويرب، ثم اقتدوه لسجن الدولة في قلعة فيلفورد بالقرب من بروكسل. ظل تندل في هذا السجن عاما ونصف، حتى يوم 6 أكتوبر 1536 صدر القرار بإعدامه. ربطوه في عمود خشبي وخنقوه ثم أحرقوه. قتلوه لأنه جعل الشعب يملك الكتاب المقدس ويقرأه. وربما كانت الكنيسة تعرف جيدا أن إتاحة الكتاب المقدس بين الناس ربما يفقده قداسته، وربما كان إتاحة الكتاب المقدس بين الناس في أوروبا هو سبب كفر الناس بالمسيحية هناك. ما كانش عندهم الكتاب، فكانوا بيسمعوا بعض النصوص من الكاهن في الكنيسة، لكن لما أصبح الكتاب عنده في البيت باللغة الإنجليزية أصبح باستطاعتهم أن يقرأوا الكتاب كله. وبعد ذلك كفرت أوروبا بالمسيحية، ولم تعد المسيحية في أوروبا إلا مجرد تراث. فالعلم دائما ضد المسيحية، إذا قرأت كثيرا ستبتعد عن المسيحية كثيرا. هذا ما فعلته الكنيسة حينما امتلكت السلطة والنفوذ. وربما هذا يذكركم بكلام البابا شنودة الذي عرضناه في فيديو سابق، حينما هاجم دار الكتاب المقدس وقال: لا نريد الطبعة التي بها ملاحظات، مش عاوزين الكتاب المقدس اللي فيه ملاحظات، مش عاوزين ملاحظات عن المخطوطات العبرية واليونانية، ولو طبعتوا الطبعة دي تاني مش هنشتري منكم. تعالوا نشوف كلام البابا شنودة قبل ما نختم. احنا بنتعاون مع بعض في مسألة الكتاب المقدس، وأكتر ناس بياخدوا منكم من دار الكتاب المقدس هم الكنيسة القبطية الأرثوذكسية، فيجب أن نراعي مشاعرها في هذه الطبعات. ما تلجؤناش إن احنا نطبع الكتاب لوحدينا وما نتعاملش مع دار الكتاب. ما فعله البابا شنودة لا يختلف كثيرا عما فعلته الكنيسة قديما. الكنيسة منعت ترجمة الكتاب حتى لا يقرأه الشعب، والبابا شنودة منع النسخ العلمية المنقحة، ومنع النسخ التي بها ملاحظات عن المخطوطات. كلهم يحاولون أن يسيطروا على المسيحيين ولا يسمحوا لهم إلا بما يريدون. كلهم يكرهون العلم، لأن العلم دائما ضد المسيحية كما رأينا في أوروبا. انتهى الفيديو. إذا استفدت منه اضغط لايك وانشره من المهتمين لتعم الفائدة، ولو حابب تدعمنا ممكن من خلال بيترون، الرابط في وصف الفيديو. لا تنسونا من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.